السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غيكون متعلق بالطبيعة. نشوفوا الطبيعة كيف ولات بعد هاد الامطار. انتم كتشوفوا الربيع يلا بدا كينوض. نتمنى يعجبكم الفيديو وتشتركوا في القناة وباش ننشروا المزيد ان شاء الله بحال هاد الفيديوهات. انتم كتشوفوا الربيع ولات الخضوريه، واخا شتا ما طاحتش بزاف، المهم على العموم كان شوية ديال التحسن. وهانتم كتشوفوا حنا دابا كنتواجدوا في واحد الارض في نواحي بني ملال، في الطريق المؤدي لبقي بن صالح. انتم كتشوفوا الوريضات. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، نتمنى يعجبكم ونصور لكم ان شاء الله شي فيديو اخر. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد.